اللهم صل على محمد وال محمد. شباب، شوفوا لنا عطور كويتيه ما شاء الله. هذا اسمه عود، ما ادري شنو اسمه، ما ادري دخون، ما ادري شنو اسمه، صاحبي شوي بس هو يخبل ما شاء الله. شوفوا لنا هذا الباب. هلا هلا، اللي ما عنده باب بالبيت ياخذ له عطر بالباب، هم يتعطر من عنده وهم يسد الباب. ما شاء الله ما شاء الله، صلاة على محمد وال محمد. TV دوف. شباب، جميع واحد يشاهد الفيديو، الله عليكم حطوا like، ما خسران شيء يا اخي، دعستين هيك بس مشاهدات بدون لايكات ما ترهم والله. هذه ما شاء الله، صلاة على محمد وال محمد. شوفوا لنا هذه اسمه جراتي، جريتي، مدري جرايتي، مدري شنو اسمه. شوفوا لنا هذه يا حبيبي مال رجلين اطفال، عندك baby حط رجلين اطفالك من هذا. سبعة شي تريد؟ حتى ابنك نعاطره، شي تريد خالي؟ ما عنده حصان، طفرة الحصان كانها طفرة المعدلة. هذا white يعني ابيض، classic، classic يعني كلاسيكي. هذا اللي بيها شوية، اللي بيها ربع، ترى هذا كله اصلي، ماركات عالمية. يعني تاخذ منه بخة من عنده منه توديك المدري وين، تبخ على روحك منه راحت، بعد ريحتك صارت تخبل ما شاء الله. ما عندك عطر بالبيت؟ لا تخاف، يمي اعطرك تعطر ما شاء الله. صلوات على محمد وال محمد. هلا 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 هلا، ما شاء الله ما شاء الله، صلوات على محمد وال محمد. جماعة التعليقات، اما تقول خيرا او تصمت ما شاء الله. لا احد يقول لي والله ماكو عطر مستعمل، ما ادري شنو هاي الكلاوات. حبيبي، انت تاجر وعندك فليسات وخير من الله عندك، لا تعلق. اكو ناس غيرك، ناس اللي ما عندها تاخذ هاي العطور المستعمله واصلا ريحتها احلى من ريحتك اللي انت تشتري غالي وريحته مو حلوه. فيا حبيبي، تاخذ من هذا عطر يخبل. هذا اسمه بشرى يا حبيبي، هاي بشري زوجك، بشري بهذا العطر بشرى. وما ادراك من هي بشرى، من هو اسمها بشرى؟ خلينا تقول sold. هلا ب sold، هلا ومية هلا. الله، هاي جماعة ال يعني يا عطر شو اسمه هذا العطر؟ نسيته نسيته، مو ريبوت كيفا، لا الثاني، ما ادري شو اسمه. المهم، اللي يعرفه خليه يقول بالتعليقات، نسيت الاسم مالته. هذه اسمه صفاء. هلا بصفاء، يا هي صفاء، خليها تحكي، تقول اني صفاء. شيروا الى صفاء، دزوا الفيديو الى صفاء. شنو هذا؟ هذا عطور ما ادري شنو هي، بس هو يخبل هذا الشكل مالته. هلا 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 هلا، هذه يمكن اساطير ما شاء الله. شوف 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 اللي بداخل، اويلي اويلي، تحف تحف ما شاء الله. مزاد سفان العالمي 0770627094 6، هذا معالم ما شاء الله ما شاء الله، صلوات على محمد وآل محمد. هلا والله، هلا هلا ومية هلا. هذا بشويونه، هذا حط على صفحة ما خلوه يعطوه. الله الله الله، مال البخور، حط بخورك هنا وسوي. يلا حبيبي، طبوا على الواتساب كم خير ودم. بثنا على التيك توك مزاد سفان للعالمي. شوف هذا الاسم، ما شاء الله ما شاء الله. ما اقدر اطول بالفيديو، يلا bye bye. اهم شيء تشترك بالقناة والواتساب.